السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بألف خير. النهاردة فيديو جديد وروتين جديد. روتيننا النهاردة روتين تاني يوم فرح اخويا. يعني فرح اخويا كان امبارح والنهاردة تاني يوم، يعني يعتبر النهاردة بقى الصباحية بتاعته. ربنا يسعده يا رب ويهنيه ويجعل ايامه كلها يا رب العالمين فرح وسعادة وهنا، وتبقى بداية السعادة والخير ووش السعادة عليه يا رب العالمين. تمام. اللي بيدخل قناتي كده لاول مره ولسه بيشوفني يشترك على كلمه اشتراك، هيظهر له 3 اختيارات، يختار كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يتفرج، يعني يوصل له اشعار بيه يتفرج على الفيديو ان شاء الله. حبيت اشارك كده المقطع ده معاكم علشان زي ما قلت لكم قبل كده، لو اي مقطع او اي فيديو اتمسح من عندي اليوتيوب طبعا ما بيمسحش الفيديوهات غير لما انا ادخل على القناه وامسحها. تمام، الا اذا كان طبعا ايه الفيديوهات اللي بتبقى فيها حاجات تانية اليوتيوب بيحذفها، او المحتوى اللي ما بيبقاش ايه مناسب. تمام. فانا بحب احتفظ يعني بذكريات معينه هسيبها ان شاء الله على اليوتيوب هنا، علشان لما احب ارجع لها في يوم من الايام تبقى موجوده. تمام. ده كان يوم الفرح العصر، انا طبعا كنت موجوده عند بيت ابويا في الوقت ده طول النهار طبعا، والايام اللي فاتت عشان كده كنت غايبه وما بنزلش فيديوهات. وطبعا بقى رجعت بقى عشان البس بقى وكده. دي بنتي، فبرضه كنت جايبه لها فستان زيي. طبعا دول متأجرينهم، احنا مش يعني الحاجات ديت مش بتاعتنا، لا احنا بيبقى زي محلات الفساتين وكده بنتأجرها منها، وبعد كده بنرجعه لهم تاني. تمام. بس عايزه اقول لكم بقى كان فستاني ما شاء الله روعه، وكان مظبوط قوي يعني، وكل اللي كان يشوفني يعني كان يعجب بيه قوي يعني في الفرح. الحمد لله رب العالمين ان عدت على خير، وربنا يتم علينا كده بخير، واللهم لك الحمد ولك الشكر. ربنا يسعدكم جميعا، واللي عنده افراح ربنا يتمها له على خير يا رب العالمين. تمام. عدى بقى يوم الفرح، عايزه اقول لكم بقى رجعنا متاخرين الساعه 2 وفضلنا سهرانين للفجر نتكلم، وبعد كده نمنا وصحينا بقى تاني يوم الظهر. هعمل كده طبعا بيتي، عايزه اقول لكم هو نضيف، لكن بقى علشان ايه البهدله بقى وانتوا عارفين لما تبقوا عندكم كده مناسبه وحد ياخد هدوم ويرمي الهدوم، فانتوا فاهمين طبعا القصه دي. فكان كل مكان في البيت تحسوا ان تدخلوه تحس ان هو ايه مش مترتب، خصوصا اوضه النوم بقى الفساتين وكده. الفستان اللي هو ده اللي انا اوريهولكوا ده كانت اختي لابساه. تمام. كان جميل ما شاء الله، كان روعه. بس اخواتي بنقاب يعني منتقبات، يعني 2 موجودين والتالتة مش موجودة في السعودية، فربنا يا رب يجيبها لنا بالسلامة. طبعا ما بصوا ما اجمل ان تكون حاضر غائب، يعني هي كانت اكنها موجودة معانا بالظبط. وعقبال بناتهم يا رب العالمين وولادهم، ويسعدهم جميعا ويسعدكم ويسعد المسلمين اجمعين. ادعوا كمان لامي، يعني كنا مفتقدينها في اليوم ده جامد. الحمد لله رب العالمين على كل حال. ربنا يرحمها ويغفر لها ويسكنها فسيح جناته يا رب العالمين. وده حال الدنيا، لا الحزن بيدوم فيها ولا الفرح بيدوم فيها. فالحمد لله رب العالمين. كل يعني راضيين بقضاء الله ايا ما كان، الحمد لله رب العالمين احنا راضيين بيه، وايامه بنعيشها. وطبعا يعني كلنا يعني مسيرنا للموت ومحدش مخلد فيها، فايام بتبقى فرح وايام بتبقى حزن والدنيا ماشيه يعني. ويعني النبي صلى الله عليه وسلم يعني مات، فما بالكم احنا يعني. وربنا كان بيقول له وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افإن مت فهم الخالدون يعني. فكلنا طبعا لها والحمد لله رب العالمين. اهم حاجه ربنا يسعد اخويا يا رب العالمين، ويجعل ايامه كلها كده فرح وسعاده. واللي داخل على حياه كده جديده ربنا يكرمه كده بشريك حياه يبقى حلو معاه، وايامهم تبقى كلها فرح وسعاده يا رب العالمين. ماشي. بصوا بقى، انا لما دخلت هنا اول حاجه صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. انا طبعا زي ما قلت لكم البيت كان نظيف جدا والمفارش كانت نظيفه وكل حاجه، لكن مش مترتبه مكانها، يعني كل حاجه مش في مكانها. كان عندي المطبخ بس اللي محتاج شويه حاجات، طبعا بما ان بيبقى في اكل وشرب فالمواعين متوسخه يعني اكيد، لكن كان عندي ما شاء الله السجاد كان نظيف وكل حاجه. فانا هنا عدلت المفارش، بدخل على كل اوضه زي ما انتم شايفين كده، يعني يعني ممكن في ناس كتير ترضى بالحال ده وتقول الدنيا تمام. بالنسبه لي انا يعني بما ان الملايات كده مش معدوله وكده، فانا لازم اعدلها علشان احس ان الدنيا كده كلها يعني رايقه وكده. المهم انا كنت في اوضه النوم، انا عملت زي ما انتم شفتوا كده الترويق خفيف 10 دقايق يعني عايزه اقول لكم في نص ساعه انا لميت الجو ده كله، ورجعت كل حاجه مكانها علشان بقى ايه اقعد بقى ايه كده بمزاج، يعني اقعد في مكان نظيف يبقى هو ده راحتي النفسيه. الحمد لله رب العالمين طبعا. عملته ما خدش معايا وقت، ليه عايزه اقول لك علشان انا ما خدش معايا وقت يعني لان انا كنت عملته قبل كده، يعني مش دي البدايه، فاهمين؟
يعني بما انك انت بتنضفي تنظيف عميق بقى من طول فترات على فترات، فلما بتيجي تعملي روتين زي كده، يعني انا النهارده ما كانش ينفع اعمل روتين عميق ابدا يعني. بيبقى الواحد بقى بيبقى مثلا كان سهران ومهدود، وكان عندك كام يوم بقى كان فيهم فرح وتعب وتنطيط وكده. فيعني ما كنتش هقدر اعمل ايه تنظيف عميق، لكن بما ان المكان نظيف فبتساوي بس الحاجات. وبعد كده بقى بعد ما نستعيد نشاطنا كده، نبدأ بقى نعمل الروتينات بتاعتنا تاني. لو حاجة عايزة تتنضف هننضفها كده يعني. تمام. طبعا انا عملت برضو زي اوضه النوم، عملت اوضه الاطفال، وكان السجاد نظيف يعتبر. انا ما كنستش غير السجاد بتاع الصاله بس، لان هو بس اللي كان عليه ايه، بنقعد بس شويه كده في الركنه في الانتريه، فبالتالي ايه، تحس ان هو برضو السجاد بيتبهدل برضو. وطبعا المطبخ عايزه اقول لكم لا، ده حكايه بقى تانية يعني. ده فيه بقى الرخام بيتغسل، والبوتاجاز عشان كان عليه القهوه، والمواعين بتتغسل، وكل الحاجات دي. تمام. ادعوا لي كده دعوة حلوة في الكومنتات، ولكم بالمثل وزيادة ان شاء الله. تعالوا بقى شوفوا المطبخ كان عامل ازاي. ده طبعا كنا فطرنا، فكان الفطار مكان الفطار. وهنا بقى كان شاي مكبوب هنا، وقهوة مكبوبة هنا. هنا كنت مطلعة فطار يعني غدا. علشان كانت اخت عندي، بس هي يعني مرضيتش تقعد بقى يعني ومشيت. المهم بقى هبدأ اعمل كل الحاجات دي، ارجعها مكانها، واشيل بقى باقي الاكل احطه يعني في التلاجة، واللي مش هيتاكل طبعا هحطه يعني خلاص هرميه. وبنعمل المطبخ زي ما انتوا عارفين يعني. انا عايزه اقول لكم ان المطبخ ده اكتر مكان بياخد من الواحد وقت والله العظيم. يعني ماشي ممكن البيت كله يتعمل في 5 دقايق 10 دقايق لو هو كده، لكن المطبخ بقى ياخد يعني اكتر بقى. اديله مثلا نص ساعه قبل ما تشطبيه كويس، وتغسلي المواعين والرخام والبوتاجاز وكل الحاجات دي. فبتلاقي الموضوع بقى عدى منك يعني. بس يعني ايه، انا الحمد لله رب العالمين، انا من الناس اللي ما بتزهقش من غسيل المواعين. ما بتزهقش من غسيل البوتاجاز ولا الرخام ولا الحاجات دي. يعني ممكن اعملها في اليوم 3 4 مرات وعادي يعني، طالما الصحة تمام مش تعبانة دايسة الحمد لله رب العالمين. ربنا يديمها نعمة ويحفظها من الزوال، اللهم امين. طبعا دي انا يعتبر بديكي طاقة ايجابية. اقول لك مش انت لوحدك بس اللي عندك المواعين كتير، مش انت لوحدك اللي عندك غسيل كتير. انا عايزه اقول لكم والله العظيم انا عندي سبت الغسيل قدامي اهو، مليان هدوم. يعني ورغم ان انا كنت غاسله يوم الايه، يوم السبت بالليل. عشان كانت الحنه اللي هي الحد، فانا كنت يعني غاسله قبلها علشان ابقى ايه يعني مش عندي هدوم وكده. يعني هو اللي عدى يوم الحد ويوم الاثنين، يومين اتنين بس، وسبت الغسيل عندي بسم الله ما شاء الله يعني. لكن عادي يعني، انا زي ما بقول لكم كده من الناس اللي هي عادي يعني. ايه يعني لما يبقى عندي غسيل واغسل، طالما انا عندي صح الحمد لله رب العالمين واقدر اعمل الحاجه دي، فما فيش مشكله يعني. بصوا بقى، انا دخلت هنا على الركنه او الانتريه ده الانتريه عندي، بس انا حاطاه مكان في الصاله الكبيره علشان هو كبير. ومكانه يعني انا كنت مبدله الاماكن. كان مكان الركنه الموف اللي انتوا هتشوفوها في اخر الفيديو ده كان مكانها هنا، وكان معاها النيش. بس انا كنت حاسه ان النيش كده قافل ومضلم المكان. وكان الانتريه ده ورا بقى في مكانه التاني يعني. فبالتالي بصراحة أنا كنت حاسة إن الدنيا إيه قافلة كده ومش حلوة وإيه لما جيت غيرت بقى المكان وجبت الانتريه ده هنا ووديت الركنة مكانه، حسيت كده أي نعم المكان بتاع الركنة ما قضاهاش، فأخدت منها قطعة وحطيتها في أوضة الأطفال زي ما شفتوا كده. شفتوا كده قطعة في أوضة الأطفال هي دي من الركنة. لكن حسيت كده ان المكان هنا واسع وواخده، والمكان مفروض كده، بالاضافه بقى ان السجاد هنا بيبقى شكله حلو عن المكان التاني اللي كان فيه. فانا حاسه كده ان هو كده حلو، رغم ان انا بصوا من الناس اللي بتحب ايه تحرك الاساس بتاع البيت علشان تحس يعني ان في اختلاف، عملت اختلاف شويه. بس يعني بقول كده ان هو ده احلى نظام دي بصراحه، ومدي واسع للمكان، فمش عايزه اعمله. بصوا بقى، انا هنا دخلت عملت كوبايه شاي. كنت مصدعة جدًا بصراحة في الوقت ده، كنا الضهر يعني، ورغم إن أنا كنت شربت بعد الفطار، بس إيه عملت تاني علشان يعني كان عندي شوية صداع كده، يمكن من السهر برضه وقلة النوم. الفترة اللي فاتت دي ما كنتش بانام أصلًا، بننام طبعًا متأخر ونصحى بدري وكده، النوم ما كانش متضبط خالص. المهم أنا خلصت كده وباوريكم النهاية، وباوريكم إن أنا عملت هنا وعملت كمان المكان ده، ويعتبر الفيديو خلص. ولحد ما أشوفكم في فيديو تاني هتوحشوني، أستودعكم الله، السلام عليكم.